السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم إن شاء الله نشارك معكم هاد الفيديو ديال هاد les pots ديال هاد الغريسات ديال الظل وديال الشمس. هادو عاد نقلتهم لهاد البوات الصغار، كانوا في les plastiques. هانتوما هادي واحد النبتة اللي دير ليا كتخرج وريدات، هادي العنكبوت معروفة ديال الظل، ما كتبغي اشعة ديال الشمس وشي حاجة قليلة. هادي السجاد مبرة حتى هي كتبغي الظل، كيبغيش هادشي الحرارة ديال الشمس. هادو بعض les pots ديال الظل والشمس، فيهم شجيرات صغار، فيهم ما تيكبروش، فيهم لوايات تيديعوا هكا في الشرجم ولا في البالكو، تيديروا وريدات. وبعض النباتات اللي كيطولوا على المهم على طول العام، ماشي موسميه. كاين بعض الاغراس كيكونوا غير في الصيف، غير كيف كيمشي 3 شهور ديال الصيف صافي تيموتوا، تيبقى الجدر ديالهم. هادو على طول العام كيصدقوا على طول العام، سواء في البرد سواء في الشمس سواء في الظل، المهم على طول العام. كيداروا في les balcons، كيداروا في هكا قدام ديال في الشراجم، في البيبان ديال الدار. المهم تيعطيو واحد المنظر اللي زوين بزاف، فيهم وريضات حتى هما كيطولوا على طول العام. هذا السجاد واحد النوع قصير اللي هو المبرة، فيه عدة أنواع، فيه حمر، موف، قرونة، خضر غالق، المهم فيه بزاف ديال الأنواع. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا في عالم رشيد والزراعة. تابوناو عندي في la chaîne ديالي، تخليو لي like وتبركوا على الجرس، واللي بغى شي استفسار شي حاجة مرحبا والف مرحبا. اثمنه جد مناسبة ديال هاد les pots هادو، انا عاد déjà خدمتهم لواحد السيد، تقريبا واحد 60 pot من هاد المجموعة من هاد الاغراس، واثمنه جد مناسبة تقريبا من 10 دراهم من 10 دراهم اقل، اكثر حاجة هي 10 دراهم. شجيرات، كاين شجيرات، كاين غريسات، كاين لوايات، كاين بعض الاعشاب اللي داير لهم انايا 5 دراهم. المهم كاين ما يدار، الحمد لله على كل حال. هانتوما هادي لوايه حتى هي كتكون في كاين بعض les pots اللي كيكونوا كيتعلقوا في الشراجم، راه عندي déjà مصورهم. هاد النباتات تيبغيوها الماء، حتى هادي لوايه كدير وريضات، هانتوما كما كتشوفوا كيبغي هادشي الماء، ما كيبغيش الماء بزاف، الماء مرة في النهار او يومين ليومين على حساب التربة. الا هي شتيها ناشفة بزاف كتعطيها واحد القدر من الماء، ما كتعمرهاش بزاف ولكن كتسقيها على قدر الحال. هانتوما هادو هما اللويات اللي قلت لكم، هما هادو. ها هي في ال pot، ها هي انا نقلتها في هاد ال vase هذا اللي كيتعلقوا في الشراجم او في البلايص اللي فيهم شي علاقات، كيعطيو واحد المنظر زوين بزاف، والثمن ديالهم حتى هو مناسب. هانتوما هادي حتى هي تتعطي منظر رائع، حتى هي كتعلق في الشراجم، اثمنه جد مناسبة، الثمن ديالهم 40 درهم بالغرس. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا في عالم رشيد والزراعة. هادو هما les pots ديال ظل وشمس. غندوزو للصبار. والالوفيرا، الصبار والالوفيرا. هانتوما هذا صبار مكركب حتى هو ما تيبغيش الماء بزاف. كاين هذا الصبار ما تيكبرش، بلدي. هانتوما كيعطي واحد المنظر رائع، اثمنه جد مناسبة من 20 درهم لتحت. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا، النمرة ديالي راه كاينه في القناة. هذه الالوفيرا حتى هي ما كتبغيش الشمس، كتبغي الظل وما كتبغيش الماء بزاف. ها هي حتى هي راه والده وليدات صغار. هذا حتى هو صبار ما تيبغيش هادشي الماء بزاف، مرة كيتسقى، حيت كل ما نشفتيه كل ما تيعطي. هذا حتى هو الصبار الشوكي، فيه الشوك. هذا اللي عندك شي بلاصة بغيتي تغطيها تزرب به، تيكبر حتى هو في الارض دغيا تيعطي. هانتوما les pots ات اللي كنت déjà صورتهم معكم هما هادو، فيهم لوايات فيهم كيعطيو وريضات. كاين مبرة، كاين سميتو ال fougère، وهنا كاين صبار الوفيرا، صبار متنوع، كاين صبار الشوكي. هانتوما اللهم زيد وبارك. هادو لوايات فهاد les pots ات اللي كيتعلقوا. هادي العنكبوت، هادي نبتة العنكبوت، كتبغي الظل، ما كتبغيش الشمس بزاف، كتبغي الماء. حتى هي درناها في هاد ال pot اللي كيتعلق، ها هو تتعطي منظر زوين بزاف. غنقادو هاد les pots ات كيتحيدو هادوك اللي كيتعلقوا، يمكن لك تخليهم بلا هادوك العلاقات، حتى هما كيعطيو منظر زوين. بغيتي دير لهم العلاقات ديالهم ديروه ليهم. هانتوما احسن حاجة دير لهم العلاقات ديالهم وتعلقهم. هذه نبته العنكبوت كتعطي واحد المنظر زوين وكتولد دوك الوليدات هما اللي تيديروها. هانتوما وهذوك الوليدات يمكن لك تنقلهم في شي فاز اخر ويعطيوك. هانتوما هادو هما les plantes اللي كيتعلقوا، فيهم عدة اشكال وانواع. هانتوما هادي ال fougère حتى هي درناها في داك ال plante. هادي لوايه خضراء كتهبط وكدير واحد الوريضات صغيورين، هادي لوايه ديال الزضايف حتى هي كدير وريضات، ملي تكبر تدير واحد الوريضات غوزيين. هذا الصبار اللي كنت وريتكم، الالوفيرا الشوكيه، ها هي كبرات ودرناها déjà في هذا السطل هذا. هذيك الصغيرة ديالها هذه ها هي كبيرة. هذا نخله على هذا الشكل، وكاينين حتى الوريضات ها هما كما كتشاهدوا. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا في عالم رشيد والزرعه، وتهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. مع السلامة.